اذا انتهت المقابلة ديال الكلاسيكو ما بين الوداد والجيش. مع كامل الاسف كنا مكونترولي المقابله. الشوط الاول احسن شوط الا بغينا نقولوا اللي دات الوداد هذا الموسم. مع كامل الاسف كيجيو اخطاء ساذجه، يعني اخطاء من السي موطيع، كيعطيهم cadeau باش يكاليزيو. كنظن كون ما عطاهمش cadeau ما يكاليزيوش، وكيرجع لهم ال moral وكيضرب لك ال moral ديال الفريق ديالك. مع كامل الاسف هادو اخطاء ما خصهاش تكون في مقابلات، يعني مقابلات بهذا الحجم هذا. برافو الطاقم التقني، صراحة كانوا تاكتيكيين، قراو المقابلة مزيان. موكوينا قرا المقابلة مزيان. واش هذا الشيء عنده علاقة يعني بالتحاق بن عبيشه اللي عطى بعض النصائح ال coach؟ مهم شفنا واحد المستوى مزيان في première mi-temps، كنا مكونترولي زامطينهم كما كنقولوا بلغه الكره. نفسهم السي موطيع. مع كامل الاسف هادو هما اللعابه ديال البطوله، لعابه هاويين في دماغهم، كتعيا ما تحمسوا، كتعيا ما يعني تدعموا، ولكن مع كامل الاسف. هنا الصورة كنشوفهم السي بوطويل حتى هو كيقول لي ولا يهمك، زعما انا راه انا معاك، كيقول لي زعما انا معاك، انايا راه غادي نكالي عليك. دار مشكل كبر من ديالو هو، خلانا ناقصين وخلانا عرجين المقابلة كلها. الشوط الثاني ديال المقابلة كنا يعني كان بامكانية نرجعوا، شفنا محاولات. برافو، ما عندنا ما نديرو. مقابله ديال الموسم الا بغينا نقولوا ديال الى بغينا نقول الشوط الاول ديال البطوله. مع كامل الاسف هادو مقابلات à 6 points، مقابلات اللي كان خصنا، مقابله اللي كان خصنا نربحوها باي ثمن. كيجيو اخطاء بدائيه، كتضرب الخدمة ديال ال coach والخدمة ديال ال staff كامل وديال اللاعبين، الاجتهاد ديالهم كتضربوا كامل. والسي بوطويل خارج وكيدير الجمهور ها زعما نتوما على راسي. شكون هما الجمهور؟ شكون هو؟ راه كان الجمهور ديال الجيش. واش انت كدير الجمهور ديال الجيش هكا نتوما على راسي؟ ما فهمتش. يعني تا بعد راه كنعرفوا الانتماء ديالك انت يا السي بوطويل، كنعرفوا هاد الامور هادي. مع كامل الاسف كدير خطا بحال هذا بهذا الشكل هذا. داكشي علاش كنقولوا دائما الادارة مسؤولة على هاد الامور هذه، خصها تكون يعني في هاد الامور خصها ما تزاقلش بالغرامات وهاد الامور هذه. ما خصوش يبقى هاد الامور. حتى ديك البسالات هذه راه كتسمى البسالات ديال بعض اللاعبين اللي كيحسبوا راسهم فوق الفرقه. انت جيتي باقي ما درتي والو، وجيتي يلاه قلتي بسم الله، جيتي يلاه والناس يعني كيطبلوا لك. هذا مع كامل الاسف كون كان كيدخل اللعاب وحاس بالمسؤولية ما غديرش اخطاء بهاد السذاجة هذه. مع كامل الاسف. المهم هذه دابا الصفحة دازت، ما عندنا ما نديرو. يعني بانوا شي حوايج مزيانين صراحة بالنسبة للفرقه، ولكن اخطاء بحال هذا الشكل هذا ما تخليكش تفوز بالالقاب بحال هذا الشكل هذا. مع كامل الاسف نتمنوا اننا نعوضوها. من طبيعة الحال هزيمه، تعادل بطعم الهزيمه. للوداد كانت محتاجه لاكثر من اي فريق بالنقاط باش يعني بالنسبة لبركان ربحات، كان اليوم خصك تربح. ايوا مع كامل الاسف هذا هو هذا الشيء اللي عطى الله، وهذا الشيء نبهنا منه، يعني حذاري من الاخطاء. هاد الماتشات هادو الكبار اما كيتصنعوا فيها لاعبين ولا كيبانوا فيها لاعبين بالمستوى اللي شفنا اليوم. الديربي والكلاسيكو هذا بحال كيتزادوا فيها لاعبين، يعني كيبان لك بحال الزمراوي بان بان بشوية بشوية بدا كياخذ الثقة وهذه الامور هذه. المهم نتمنوا يعني المستقبل يكون احسن، ونتمنوا المقابلات الجاية نعوضوا الشيء اللي عطا الله. مع السلامه.